والله يا رئيس مانيش عارف كاع تكوني ناقص الرجال احنا قسمنا حسب الطريقه السياسيه كما خص التجمع الديمقراطي عطيناهم زوج، الكرامه عطيناهم واحد، الحزب الاخر المخلف تاع السيد عباس عطيناهم واحد، جبهه التحرير اثنين، وهذا اللجان ثلاثه صحيح الرئيس هذو اللجان يعني هي الخطره اللي فاتت كانوا غير هما كل واحد راه منضبط في لجنه، يعني الاشخاص كل اللي باغي ينضم الى اللجنه مرحبا به، ما كانش شي يزيدوا في اللجنه اللي راه باغي ينضم لها، ما كانت حتى مشكله. واشكرك. أول أبي عام غادي يعطيكم كلمتين تاع تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يخص الإعانة المحلي مجلس العباس يتحمل سيدي العباس، كانت تم الموافقة عليها الجلسة تاع 25 وكان تخصيص 3 ملايين سنتيم للفريق، إلا أنه بعد الجلسة الاستثنائية تاع مجلسكم الموقر الجلسة الأولى كانت تبلعت الجلسة، دونك ما نقدروش نعاودوا نرسلوا مداولة للوصاية لأن المبلغ تاعها مخصص ومسجل، وبالتالي على هذا الأساس نلتمس منكم سيد الرئيس الموافقة باش توافقوا المنح للإعانة. وشكرا. بالموافقة. باسم رئيس لجنة الرياضة، احنا ماناش ضد هذه الإعانة للفريق الإسامبيا، فريق تاعنا فريق القلب، فريق المدينة. احنا واش كاين إشكال صغير ماذا بينا يكون en matière de marketing et sponsor الفريق يتقمص السبونسور تاع لابيسي كيما راهم يديروهم الفرق الاخرى، فريق تاع النخبه يكون ان بونت كارت في لاتوش هذه وحده، وفي لو مايو تاع الكلوب، وليسامبيا راه توجور في القلب ونعاونهم كل سنه تعاون ليسامبيا. النقطة السادسة لا ديفكوم، لي بيك تاع لا ديفكوم. تفضل. بالنسبة لمؤسسة نظيفكم، مؤسسة نظيفكم فيها قرار وزاري مشترك ما بين وزارة الداخلية والمالية، على أساس أنه هذه المؤسسة اللي تقدم خدمات المدينة تاع سيدي بلعباس وبالأخص البلدية تاع سيدي بلعباس من الموارد المالية تاعها الإعانات للجهة من بلدية سيدي بلعباس، وبالتالي أنه تقدم لنا تقرير من المؤسسة تاع نظيفكم على أساس الخدمات اللي راح تقدمها البلدية سيدي بلعباس، وفي الحقيقة كون نجي نشوفوا سيد الرئيس كون نجي نشوفوا الخدمات اللي راح تقدمها نظيفكم غادي نخرجوا أكثر من المبلغ اللي غادي تخصصوا لها البلدية، وعلى هذا الأساس نلتمسوا من مجلسكم الموقر تخصيص هذه الإعانة للمؤسسة، وشكرا جزيلا. Là, il y a une résiliation, parce que c'est bien sûr des retards كبير. وهذا l'établissement scolaire, il faut qu'il soit prêt à la الدخلة. Donc c'est pas dire مع الصيف إن شاء الله خصها يكون واجب تاع الصيف. C'est-à-dire pour la rentrée, il faut qu'il soit prêt. Donc, احنا السيد هذا on a résilié avec lui, on est obligé maintenant de repasser photo par la on relance الكيبل. بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة للمجمع المدرسي
باش يعلم جميع الحضور والساده اعضاء المجلس الموقر ان البرامج تاع البلديه منها ما هو ممول من ميزانيه البلديه ومنها ما هو ممول من ميزانيات لبرامج اخرى منها اف سي دي واف سي سي ال وسكولير. فيما يخص المدارس بصفه خاصه المدارس المؤسسه هذه تاع حباب خالد فيه تاخر كبير في الانجاز، يعني هذا من سنه 2015 الى حد اليوم فيه تاخر كبير وملحوظ. على هذا الاساس انه بعد المعاينات الكثيره تاع المصالح التقنيه تاعنا ومصالح الدائره وبتوصيات من السيد الوالي والسيد رئيس الدائره اتخذ جميع الاجراءات وتمدد فرص كبيره لهذه المؤسسه باش تكمل الانجاز، الا انه لحد الان ما كانش، وبالتالي حتى يتم استلام هذا المجمع المدرسي اتخذ الاجراءات تاع الفسخ تاع هذه الصفقه، وبالتالي اللجوء الى اجراءات جديده باش نتمكنوا من استلام هذا المجمع المدرسي. هي الاجراءات متوقفه عليكم اليوم باش نباشروا في الاجراءات في اقرب وقت ممكن، وبالتالي استدراك هذا التاخر. ولكم الشكر الجزيل. بصح خص بالعباس فوق رساله نهار اللي نفهموا باللي رانا هنا على المدينه on pourra faire avancer les choses. On ne peut pas les faire avancer avec des tempéraments. On ne peut pas les faire avancer بالصوالح اللي عندنا مور عقلنا. Ça n'avance pas. La ville est bloquée. La ville est bloquée. Qui نقول لكم bloquée نعرفش راني نهضر. Vous avez des registres qui معلقين depuis le mois d'octobre dernier. C'est terrible. Nous avons un service d'urbanisme. Les dossiers رانا قرب ندخل نجيبوا كراك نرفدوا فيهم. ما نقولكمش على l'administration. Donc il y a une urgence. خلوا هذاك ليغو دو كوتي، خلوا هذوك لي كورال هذوك انتستين يعني نويزيب دو كوتي، خلونا نديروا الليد في الليد ونتمشوا فيه نخدموا المدينه. ونقولها لكم قدام كاع الحضار قسما بالله ما عندي مشكل مع اي انسان، انا كاع الناس نبغيها، ما اللي يكرهني نبغيها باش نقولها لكم. انا قلبي داير كيما هاك. صافي با دير كي 18 بيرسون في الليستا قال هادو هما الشيء اللي في جماعته. نو نو سوم 43. C'est-à-dire que la porte reste ouverte. اليوم شفنا l'assemblée تاعنا. Il y avait des points. Il y avait le premier point c'était القانون المستدفع على القانون الداخلي. النقطة الثانية يعني تعيين نواب الرئيس. والنقطة الثالثة مندوبي يعني تاع لي ديليغي dans les quartiers de la ville. Ensuite, les commissions. Donc les commissions et les présidents de commission plus l'équipe اللي تخدم معاه. وكان عندنا الإعانة تاع الاتحاد بالعباس. C'est une tradition chez nous هذه الفريق تاعنا مش نتخلوا عليه. وعندنا ثاني نضيفكم ما قدرش هذه لاسون. نعم. كل سنبيا سي 3 مليار. 3 مليار. بولياسيون بيا ان شاء الله. مي من بعد ان شاء الله حنا اون ريفوار صدير باش نكونوا بارتنير معاهم ان شاء الله. الله ربي يكتب. انسويت كان عندنا الاعانه تاع سيبونسيون تاع راديكوم. سي اون ايبيك كي دون لو سيل بروفايور دو فون تاعهم سي لا ميري بالعكس. مقدره هي بون موا سي 12 مليار انيوال. Mais 12 milliards, ça couvre à peine les salaires, c'est une entreprise qui se débat un peu dans les problèmes. Donc là, il y aura, Inch'Allah, un représentant permanent, il va représenter le conseil d'administration. Et on va revoir toute la stratégie de travail pour voir à peu près les failles, pour la développer. Parce que là-bas, si on ne règle pas le problème de l'hygiène, et qui passe par la DIFCON. On va faire, on n'a rien de place. Ensuite, il y a le dernier point, c'est une école primaire qu'on est obligé. يعني لازم تفتح الابواب نتاعها في الدخول المدرسي المقبل ان شاء الله. L'entreprise a été défaillante, l'exécution des travaux pratiquement est à 40%, donc c'est peu. وباش ما نضيعوش الوقت. Donc on est obligé de relancer كيقول هذا البروجي avec une autre entreprise باش المدرسه تكون واجده. هذه وحده. وبون حاجه واحده اخرى نقولها وهذه بالك شفتني من الشهر الاخير. قلت لازم الناس تفهم باللي لازم بالعباس تكون فوق الرسالة. ما كان لا حسابات ولا والو. الكونسيديراسيون بيرسونيل سي فيني. هذه مدينه كبيره راهي تستنى ومدينه تستحق اكثر منها.
وهذا يعني الاحتياجات عندنا ديباس لي كيغ. معليش ندابزو حنا خصو نساومنا وكشفت مع التاليه نتعانقوا ونتسالموا. علاش؟ باسكو رانا هنا نهار اللي يفهموا واحد يفهم بلي رانا هنا وخصنا باش نبنوا المدينه تما بوغ الي فيغ دي شوز اسونسيال. الرئيس المناصب اللي تغيروا اليوم تغيرات شنو؟ لا ماشي تغيير كبير. بون حنا على كل حال باش تكون الصوره حنايا ريبريزونتاتيفيتي اكشن كاين احزاب معنا والحق تاع ربي فرحه كبيره كي اللي انا جي توجور ايتي فيديراتور. حنا ما فاهم خص تكون عندك لا كولور لداخل سينو ما دير والو. حنا بون كاين احزاب كاع الاحزاب بداو حقهم حق تاع ربي سون توس كونطون راهم فرحانين وكل وراهم مدينا الليد يعني الليد تاع الصح. ils sont conscients de l'enjeu parce que moi je vais aller vite. انا كي دروك اللي جان كل واحد يدير الخدمه تاعه لي فيس بريزيدون يسون لا بور شابوتي لي كوميسيون تاعهم وكل شيء. انا نفرغ لا فيل باسكو انا جو مو بروجي سو دي بروجي كبار. بروجي كبار باش نعطيها لك سي زبده. Moi je me projette chez Sidi Bel Abbas l'an 3009. On aura l'occasion d'en reparler inchallah. كلمة للمواطنين. المواطنين اش غادي نقول لهم الحق تاع زعما خص كل خطره نعاود والله ما نعياش باش نقولها. وقفوا معنا وقفوا معنا وقفوا معنا. هذا ما نقول لكم برك انا من الهضاري وطهاوي وقال وقنقن وهذا ضيعت لنا الوقت بزاف. وحنا رانا نكبروا ماناش نصغروا. لو كان حنا ما تعاونوناش ونحطوا قلبنا وننوضوها في هذه 5 سنين عمرها ما باسكو الا بركت والله ما ينوضها واحد. هذه هي. شكرا.